اهلا بيكم. دي الحلقه الثالثه من سميها باساميها، واحنا النهارده ان شاء الله هنكمل الجزء الثاني من حلقه العفو، لانه معنى عميق جدا جدا ومحتاجين ان احنا نستفيض في فهمه اكتر. دكتور احمد اهلا بحضرتك. يا اهلا بيك. اهلا بيك. احنا اتكلمنا عن العفو ومعناه العميق وازاي هنسمي من باساميها، ان احنا ما نقولش هبل، ما نقولش ده انا كده متخاذل في حقي، لا انا كده بعفو. وقلنا ان دي ازاي ابعاده النفسيه على كل انسان يلجا للعفو. خلي بالك اللي بيسمي العفو باسم تاني بيحصل له وهو قاعد في البيت صراع نفسي رهيب ما بين الاسم اللي هو عاوز يعمله والاسماء اللي الناس حاطينها، ويقعد في الصراع ده. عشان كده من ضمن معاني سميها باساميها ان انا المهم عندي ربنا مسميها ايه، مش مهم الناس مسمينها ايه. يعني اي حد يشوفك باسم غير معناها الحقيقي له كده ان هي الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم، خلاص بالراحه اهدى. ما تخشش في الصراع ده، لان بتلاقي اللي بيعفو تلاقيه بيكلم اللي هو ناوي يسامحه ويقول له خلي بالك انا سامحتك بمزاجي، انا مش ضعيف، يؤكد انه ضعيف اكتر. بتلاقيه فجاه عايز تحس ان هو لجأ لها قله حيله. ايوه. فيوم اللي قدامك يحس ان انت عاملها يعني مش قادر او عاملها ضعف فعلا، لانك انت عاوز تنسف عنده اسم الضعف. لا انت ما تسيب الناس يسموا اللي هم عايزينه براحتك. انت غير متحكم في اسماء الناس. انت متحكم وتحاسب على الاسم اللي انت حاطه بس، وهتحس الاسماء اللي انت حاططها. طب العفو عند المقدره، هل ده حديث ولا مش حديث صحيح؟ لا طبعا ده مش حديث اصلا. ومقوله انا ما اعرفش جايه منين، ممكن يبقى في حد عارف. ولكن هي مقوله غير صحيحه على الاطلاق. ليه بقى؟ العفو يتم عند المقدره وعند غير المقدره، لانه حاله. يعني في حته مهمه كمان، خليني اقول لك العفو من منظور الطاقه بقى. الانسان لما بيحصل له موقف ان حد اخذ منه حاجه من حقوقه، ايه اللي بيحصل؟ بيبدا يحط اسماء سلبيه كتير، كل اسم من دول بيفجر طاقه سلبيه في الجسم، يقوم يعمل احتقان في الطاقه جوه. يفضل اللي بيحصل بقى ان الانسان اللي مش عاوز يسامح لا يعفو وعاوز يجيب الحق، يفضل الاحتقان ده بيغلي جواه، يقوم في الغالب بيخليه يعمل حاجات كتير جدا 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 اكتر سلبا من الحاجه اللي تاخد منه. يبقى بيتعمد الايذاء، بيتعمد الضرر، بيتعمد اللخبطه معايا. يعني واحد النهارده سرق مني قلم مثلا، قمت انا مقطع له شنطته باللي فيها. ده نتيجه الاحتقان اللي حاصل جوه لطول مده عدم اخذاني الحق. يوم ايه اللي يحصل؟ يعمل امراض. يعني اذا ما عافتش هيجي لك امراض، تخيلي يا خبر. عشان كده برضو انا اصفح حتى وانا رايح اجيب حقي، يبقى في حاله صفح. يعني نفترض ان انا قررت اخد حقي عن طريق القوانين الارضيه، وانا بحب اسميها كده عشان احط باساميها معايا، في قوانين ارضيه في قوانين سماويه، خلاص كده تمام. فانا قررت اجيب القانون اللي ربنا، يعني المجتمع بيحط قوانين، وده ده طبيعي جدا. بالظبط. فانا قررت اخد الحق بتاعي عن طريق هذه القوانين. هي قوانين حقيقيه ولا قوانين قاصره؟ قاصره، لان ممكن ما يبقاش معايا شهود، ممكن الطرف الاخر يكون عامل حاجات سلبيه، فانا اكون بجيب حقي وانا في حاله صفح. خلاص انا سواء جاي من خلال قانون او مش من خلال قانون، فانا هكون مرتاح. طيب انا لقيت نفسي مش عارف، خلاص الجا للعفو بهدوء، حتى انت مش قادر اهو الجا للعفو. في حته مهمه كمان بقى، ان ده حتى بينطبق على الحاجات الدينيه. المشكله ان احنا ربنا يسامح اللي كان السبب، بقالنا فتره في الفتره الاخيره دخل لنا ناس في الدين ما تعرفيش دارسين الدين فين، وبالتالي بيفهموا المعاني بمفهومهم هم، وبيحطوا اسامي من منظورهم هم، بيفهموا الدين بحسب اساميهم، مش بياخدوا الاسامي الصحيحه من الدين ومقتنعين بيها تماما. يوم ايه اللي يحصل؟ ويبدا يصدر حاجات سلبيه تجاه الاخرين اللي بيعملوا حاجات. يعني مثلا نفترض حد النهارده عاوز يخليني كافر، عاوز يخليني كافر وبيحاول يخليني اكفر بالله، ربنا امرني اعفو عنه، امرني. تخيلي بقى واحد عاوز يبقى عدو ليا، حد من اهلي ولا حد من اولادي بيعملوا كذا، ربنا امرني اعفو عنه بالامر. يعني بصي الايات دي كده، ربنا بيقول يا ايها الذين امنوا ان من ازواجكم واولادكم عدوا لكم فاحذروهم وان تعفوا وتصفحوا وتغفروا فان الله غفور رحيم.
ده بيقول لك ان القرايب ساعات بيبقى قرايب حد بيضر حد عشان ميراث عشان كذا كذا، فبيقول لك حتى لو كان عدو بيعمل لك كده اعفو، مالكش دعوه ربنا هيتصرف. طيب لو انت بس في حته ثانيه مهمه أوكي. كمان. بصي الحته دي، فبما نقضهم، او ايه رائعه جدا، فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسيه يحرفون الكلمه عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم. كملي الأمر بقى، فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. بيتكلم عن اللي يحلفون الكلام عن مواضعه وبيغيروا المعاني اعف واصفح، ما يبقاش في قلبك غل لحد. لما تعفو وتصفح الطاقة دي بتخرج، فبالتالي طاقتك بتتجدد فبتجذب كل الخير. ده المعنى الطاقي بقى. عشان كده المفروض الانسان قبل ما ينام ان هو يكون مش في دماغه خالص في حالة ريليز للطاقة، في حالة استمتاع. انا عفوت، انا نايم وانا مرتاح. اللي بينام من غير ما يعفو بيصحى عنده مشاكل نفسية ولخبطة وكوابيس بتجيله في الليل، وممكن يصحى تعبان ومتكسر. طب هي ممكن الامور ما تبقاش واصله لمرحله من اللي هو الجرائم المرتكبه بس لدرجه ان انا محتاجه فيها عفو، اللي هي المواضيع الكبيره. المواضيع بقى البسيطه اللي هي الخلافات العاديه اليوميه الحياتيه، وبتبقى مواضيع بسيطه بس ساعات بتسيب ضيق عند البني ادم، مش لدرجه انها مستاهله ان انا هتبقى مشكله كبيره يعني. فدي هل برضو يعني اكيد اسهل في العفو، لكن في النهايه الانسان بيبقى سايب عنده شويه ضغائن. ما هي دي لا، اللي انا اقصده ابدا ادور بقى، ادور من جوايا. وبعدين في حته مهمه كمان، خلينا في الاخر هقولها تمرين كمان ازاي تعفو بسهوله، لان اللي مش عارف ازاي يعفو او اللي بيحط اسماء سلبيه كتير هيبقى عاوز يعفو ومش عارف، هيعمل حاجه غلط، هيعمل كتم باسم العفو. فبقول له سميها باساميها. العفو راحه، حريه، مش كتم. ففي ناس بقى بتلبس الموضوع الكتم والضغط ان انا خلاص انا معفو وانا خلاص سامحته وانا انت كده كتمت كده دفنت. في ناس بتدفن المشاعر وتدفن الاحاسيس وتسميها عفوت. تضحك على نفسها. لا، سميها باساميها، قول انا دفنت مش عفوت. اعرف منين طيب ان انا كده؟ هقولها في الاخر ان شاء الله في التمرين العملي. الاخطر من كده يا ساره والاهم انك تعفو عن نفسك. بمعنى في ناس لغايه النهارده بتأنب نفسها على بلاوي عملتها من سنين. ايه اللي انت عامله ده؟ التأنيب، ودي حته خطيره نفسيا. وبرضه بعض الدعاة عشان كده يا رب الدعاة اللي بيتعاملوا مع الناس، لان التشريع الديني فيه شقين. شق الناس اللي بتطلع الاحكام الفقهيه واللي بتطلع الكلام ده، ممكن يكون الشخص ده غير متخصص بالتعامل مع البشر. دي حقيقه. وفي شق اللي بيدعو الناس وبيتكلم في الدعوه. ده اللي لازم يكون دارس سيكولوجي او دارس طرق الاقناع وطرق التفكير وبعض اساسيات علم النفس. حلو كده. فاللي بيحصل يبقى بعض الدعاة اللي بيتعرضوا للناس بيفهموا انك لما تقعد تأنب في نفسك على ذنب وتولع في نفسك، انت كده من المتقين، انت كده من الرائعين دينيا. طب في نقطة في الحكاية دي، ما هو الواحد ساعات علشان يتوب محتاج ان هو يعرف هو غلط في ايه ويأنب نفسه، مش حتى لو مش تأنيب، ما يأنبش خالص، بس يبقى عارف على الاقل ده انا من 10 سنين عملت حاجة دي، ممكن عن جهل. ممكن عرفت دلوقتي عن علم ان دون كان ذنب محتاج توبة. طيب انتبهي كده، التأنيب معناه عدم العفو عن النفس. وبالتالي بيستمر ويؤلم، بيسبب ألم. ده مختلف عن الندم. الندم هو استشعاري ان انا اخطأت ومحاولتي للإصلاح وانا عاوز اصلح فانا مرتاح، مش قاعد حاسس بألم ولا عذاب. فرق رهيب بين الاثنين. كذلك اللوم مش تأنيب. اللوم ربنا بيقول في القرآن فلا أقسم بالنفس اللوامة. هم حطوا الاسم الإيجابي ده على التأنيب السلبي وسمونا كده لوامة. لا، النفس اللوامة هي النفس التي تلومك فور فعل الشيء فتنبهك فتستغفر وتتوب وتهدى، ما تكملش دقيقة. ولكن هي لوامة لأنها أعدالك، كل ما تقرأ تفوقك. ودي حاجة إيجابية جدا. أنا مثلا بتكلم أهو قمت قايل فلان الفلاني ده غبي، استغفر الله العظيم، ربنا يسامحه يا رب. أنا كده النفس اللوامة صحيت، استغفرت ورجعت عادي خلاص بقى. النفس المريضة دي حتة نفسية مهمة، هي النفس اللي بعد ما خلص الحلقة أنت فضحته على الهوا، أنت ما كانش ينفع تقول كده، ده زمانه قاعد كذا. دي النفس اللي بتقطع بقى، ده شيطان، دي مش لوامة خالص. هل ممكن الانسان كده يحصل انه يلاقي نفسه في عزله عن مستحيل. انتبهي بقى، العزله مرض نفسي. معايا؟
العزله ممكن تحصل انسان يحس بالوحده حتى في وسط الناس. خلاص. بتحصل امتى بقى؟ الانسان اللي بيستمد طاقته من البشر هيبقى اسير البشر. فلو سابهم هيحس بعزله. مبدئيا مستحيل انسان يستطيع ان هو يرفض اسماء الناس مهما يسموها، مش فارق معاهم، الا لما كان رابط نفسه بحد تاني او باله طبعا، بربنا، بحاجه تانية. معايا؟ طب هنطلع فاصل ونرجع نكمل ان شاء الله بعد الفاصل. ان شاء الله بإذن الله. اهلا بيكم مره تانية، ومعانا دكتور احمد عماره. بنكمل حلقه العفو. دكتور احمد، لو عايزين امثله في حياتنا بقى العاديه عن العفو، ازاي ان انا احس انا كده بعفو، ولا ان انا كده ممكن اكون فيا شيء سلبي ومكبر دماغي وبقول ان انا بعفو؟ ايه الامثله في الحياه؟ هو اولا لازم نتفق عشان نسمي الحاجات باساميها. ان انا بيبقى عندي هدف عاوز احصل عليه، وعندي وسيله هي اللي بيها بحقق الهدف، يقوم النتيجه بتحصل لي لما الهدف يحصل. تمام. حلو كده؟ اوكي. طيب انا النهارده نفترض مثلا المثال اللي احنا عارفينه في السيره، الشخص اللي كان بيضع القاذورات قدام بيت النبي عليه الصلاه والسلام. عليه الصلاه والسلام. ايه اللي حصل؟ مش ده حاجه سلبيه اهي؟ كان كل شويه كل يوم بيضع قاذورات وحاجات سلبيه قدام البيت. يوم التاني التالت، والنبي كان عفو سايبه. النبي لو كان امر حد من الصحابه يطلع يقتله كان قتله، مش حتى يزعله. صح ولا غلط؟ صح. طيب انتبهي كده بقى، ليه النبي بيعمل كده؟ ضعف؟ لا طبعا. طب ايه النية، ايه الهدف اللي النبي عاوزه، اللي المفروض يكون كل البشر عاوزينه؟ ان انا عاوزه يفهم الدين صح، يعرف ربنا بس. معايا؟ فاكيد هو مسميه اسماء سلبية فمش مشكلة. فالنبي فضل مستني لغاية ما في يوم الشخص ده ما حطش قاذورات، راح سأل عليه. سبحان الله. يعني انا متأكد بحكم خبرتي في علم النفس ان النبي كان قصدها، مستني اكيد مش هيحط كل يوم، اكيد في يوم مش هيحط، هيقوم طالع له او رايح له، مش عارف كان عندهم دور تاني ولا لا، المهم رايح له. شوفي التركيز اساميها ايه طالع له دي. كان عندهم ادوار او نازل له بالظبط، مش عارف. او نازل له. المهم راح له. فراح له. ايوه نهار ابيض. فلما ما لقاش القضاء ده بيطرح له، فقال له ما لقيتش الحاجات اللي انت حاططها، فقلت يمكن تكون تعبان او عندك حاجه. فتحقق الهدف بالعفو بالصفح. فالراجل ذهل، قال له ما يعملش غير الانبياء. ده اللي يميزك بقى عند ربنا. انا النهارده مثلا هديكي مثال انا بعمله عندي على الصفحه على الفيسبوك. بس برضه عشان اكون صريح، ساعات بعمله وانا رايق او بعمل حاجه تانية. يعني لما اكون رايق مثلا، حد بيدخل معترض معايا في كلمه، يقوم يبدا يشتم. بعمل 3 حاجات. اما ابقى رايق وفاضي، اقوم داخل واخده على جنب كده، باعت له على الفيسبوك برايفت، يقول لي انت اصلا راجل فاشل، انت اصلا مش فاهم. اقوم داخل له بالراحه قايل له ايه؟ طب يا راجل انا مش فاهم، تفضحني قدام الناس؟ طب بيني وبينك ليه تعمل كده؟ على العموم يا سيدي اشكرك انك عرفتني انا مش فاهم. ايه بقى الصح؟ فهمولي، علمني. ودخلت حوار معاك. بيتلخبط. ده انا مسجل حاجات واخدها كابتشر، لاني هعمل حلقه عن التعامل مع الناس، ازاي شخص كان داخل بيهاجم وبيعمل كلام سلبي وتحول بعد 4-5 جمل في النقاش انه بيعتذر. بعفو. لا يمكن يعتذر لو رديت عليه، مستحيل. ند بند خلاص مش مستحيل. هزود الاساءه. خليني افاجئ الساده المشاهدين ان معظم اللي بيتعاملوا مع الناس مش عارف هو بيتعامل معاه ليه، مش محدد الهدف. يعني ايه بيتعامل معاه ليه؟ انا النهارده قاعد معاكي بتعامل في الحلقه ليه؟ عشان في هدف. ايه هو الهدف ده؟ ان الحلقه تطلع بشكل ايجابي للناس. فلو حصل اختلاف هفضل معاكي محافظ على الهدف. بالظبط. لا هتخانق معاكي على الهوا ولا هعمل قلق. لو انا نسيت الهدف ممكن اقوم مزعق وسايب الهوا ورامي الورق وماشي. الهدف غاب من ذهني. مش هوصلك المرحله دي على فكره، مش كده. محدش يقدر يوصلني كده اصلا. يا عم يا عم. ده اكيد يا دكتور احمد. اتحدى حد يوصلني كده. مفيش، ما ما اتخلقش لسه. طب علمنا بقى يا دكتور يعني. فاهم اقصد ايه؟ فاللي انا اقصده ان انا لما اكون محدد الاهداف من التعاملات مع الناس كلها اصلا، هعرف اتعامل بروقان وفق الهدف. لكن انا لما اكون غيرت الهدف وعاوز اجبرك
وهنتكلم في دي في اسم الاسماء التانيين، اجبرك تتغيري، ده مش اصلا مش من اهدافي على الارض، مش من اهدافي على الارض اجبر الناس تتغير، اني اتحكم في فكرهم. لا. انا هدفي ان انا اتعامل بمنتهى الايجابيه لايصال فكره معينه بس. لقيت اللي قدامي بقى اسلوبه هو حر. هو حر وخلاص. في طرق تانية ممكن اوصل بيها اللي انا عايزه. وعايز اقول حته للساده المشاهدين مهمه قوي، ودي نتكلم فيها في الحلقه الجايه ان شاء الله الرحمن. ان في طرق لكل الاهداف اللي انت عايزها باسماء بوزيتيف، انت اللي واقف في وش ناس تانية. لم يجعل الله لمخلوق اي سلطه على حقوقك الا لو انت اللي سميته كده، انت اللي سميت فعلا. دي حاجه هتفرح ناس كتير قوي. وبالتالي طالما انت لغايه النهارده لم تستطيع الحصول على حق من حقوقك، راجع الاسماء اللي مسميها. ان انا لو انا قدرت اوصل للناس الطريقه دي، ان انا معلش تعال نتناقش، طيب تعالى انت عاوزني اعمل دي ايا كان بقى، لان خلي بالك طريقه التعاون تختلف. لو هو ابويا، لو هو ابني، لو هو صديقي، الطرق تختلف. لو هو ابويا يبقى لازم اتعامل باسلوب فيه يعني اخفض جناح الذل كده، والذل مش معناه الذل الحاجه السلبيه، لا. ان انا كاني يعني انت بابا، انا اقدرك، لازم اوصله لمرحله انه يعفو عني. ايوه، واوصل اللي انا عايزه بنفس الحاله دي. حلو الكلام، وانا راضي مش لكن مضغوط. في فرق ان انا اوصله لمرحله انه يعفو عني وما يبقاش متضايق عشان ده حقه عليا، ما يبقاش متضايق. مستحيل اقدر اخليه يعفو، ان ده قرار بايديه، بس انا اعمل اللي عليا. دي نقطه مهمه بقى. ايوه، انا مستحيل اخليه يعفو. افرضي هو من النوع اللي لا. في ناس تقول لك ايه بتفتخر، ده انا ما انساش الاذيه ابدا، ده انا اللي عمل لي حاجه ده انا بفتكرها، ده انا كل حد عمل لي حاجه في حياتي فاكرها. انا بتاعد من نفسي. خليه اقول له بقى اذا انت في نار من يوم ما بدات تسجل اسماء. يا خبر. اللي لا ينسى الاذيه بيعيش في نار. في ناس طبعها شياله، هو السبب بالظبط. في ناس طبعها ان انا بشيل ما بعرفش. أيوة. عشان كده بقول سميع انتبهي بقى، بيعتبر عدم العفو شطاره وجدعنه، يتفاخر بيها. ده انا ما بنساش ابدا الا الاذيه دي، مستحيل انساها. يوم تبقى النتيجه ايه؟ انه يعيش في الم ويعيش في نار تحت خدعه الاسم الايجابي. انت كده شاطر، الناس هتشوفك ذكر. معايا الاسماء اللي اتحطت كتير بقى على حسب بالزبط. كل مجتمع واسماء. لكن النقطه المهمه ان احنا برضو فهمناها ان انا عمري ما هتحكم في اللي قدامي ان يوصل لمرحله العفو. انا بعمل اللي عليا. انا هنا بكلم الشخص اللي بيسمعني. انسى غيرك بالظبط. انت اعفو عنه واصفح. يوم ربنا هيطلع لك مخرج من اللي انت فيه. 2 هيرزقك. هو بقى ما عفاش، هو حر. وانتبهي كمان، دي حته خطيره جدا جدا جدا. عدم العفو بيوصل بعد سنين تقدر ب7 إلى 10 سنين الى الكانسر. دي حاجه علميه يعني فعلا. الكانسر سبب رفض شديد لحاجه في الواقع ما عرفتش اسامحها. ما عرفتش ايه؟ ما عرفتش اسامحها، اعفو عنها، اطلعها. يعني ايه العلاقه بقى يعني فعلا؟ عشان تراكم طاقات سلبيه. تراكم طاقه سلبيه كتير كتير كتير، وعمال افكر بقى، وكل شويه الموقف يشحنني مفيش تنفيذ. العفو اعلى وسيله تنفيذ. معايا؟ يوم ايه اللي يحصل بقى؟ تتراكم، يقوم الاجزاء في الجسم تبوظ من كتر الخنقه. ما هي لازم تنفس، بدل ما تنفس بره تنفس جوه. يبقى قول لنا بقى على 1 2 3. التدريب العملي بقى. التدريب العملي اول حاجه عشان تعرف تسامح. طلع الشخص قدامك، سواء انت سواء هو، وشوف انت مسميه ايه. الاسماء السلبيه كلها، قاسي، ده غبي، شرير، ما عندوش دم، ده منافق، ده فاسق، ده كذا. كل دي اسماء. ده مش شغلك اصلا. لا شغلك تقيم نفسك باسماء ولا تقيم الناس، بتاع ربنا. فاول حاجه شوف الاسماء دي وفككها خالص، بعيدا عن الموقف اللي هو عمله. ايا كان، فك الاسم من على الشخص. تمام. وحطها على الفعل. الفعل ده قسوه، الفعل ده كذا، بس هو انسان مكرم غصب عني. انتبهي كده، عشان برضو الناس اللي حته مهمه جدا. ربنا مش ممكن حد يشتمني مثلا بيقول كلام سلبي، ده اسمها الحقيقي، بيقول كلام سلبي. هل انا كده بقى؟ لا. لو سميتها بيهني هيطلع لي مشاعر سلبيه. فهو بيقول لي كلام سلبي وربنا بيقول لي كلام ايجابي. ربنا قال ولقد كرمنا بني ادم. وهو بيقول لي انت انسان حيوان. ادي كلمه وده كلمه. انا هرفع قدر مين؟ لو رفعت الاسم البشري هيجي لي الم نفسي فورا. ده لو اسم، لكن لو فعل بقى حد عامل موقف ايا كان برضه بسميه، بحط له اسم سلبي. فاللي انا اقصده بقى اطلع الاسماء السلبيه اللي انا مطلعها من الناس، اسقطها على الفعل. ودي رقم 1. رقم 2 اشيل كلمه ني من الاخر.
ني اللي هو الضمير بتاعي. شتمني. لا، قول هو شتم، مش شتمني. معايا؟ هو شتمني. قول هو بيشتم، قول هو بيقول كلام سلبي. دي هتأثر فعلا لو انا دي شلت. مهمة جدا. لان الألم النفسي بيجي لما تضيف الشيء ليك. بتأكد الفكرة. ايوه، بتربط نفسك بيه على طول. يبقى اول حاجة اشيل الاسم السلبي، تاني حاجة اشيل الضمير اللي يعود ليا في الموضوع. بيحقرني، مش عامل لي حساب، ده مش بيحترمني، ده كله اللي بيعمل ألم نفسي. تمام. قول هو مثلا بيعمل كلام مش محترم، ما تقولش لا يحترمني، دي تعمل ألم نفسي على طول. برجع هيجي رقم 2. ده رقم 2. رقم 3 اعيد تسمية الوضع اللي انا فيه بوزيتيف، ايجابي بقى. حلو كده؟ او خلينا نقول بقى صح، اعيد تسمية نيته ايجابي. هو بيعمل كده ليه؟ الشخص ده اكيد وراه نية ايجابيه. يعني مثلا عايز يبعدني عن حماته، عايزه تبعدها عن الام، يعني علشان انا مثلا بحبه قوي، فمثلا ارجع الموضوع ان هو حبها الشديد للزوج، انها نفسها تدوق الحب. فعايزه تدوق الحب، فشيطانها سول لها ابعديه عن مراته عشان يرجع لك. فهي عايزه تدوق الحب، خليه يدوقها حب. دي تطبيق اللي معناها ان ارجع الحاجه. خليه يبعت لها هديه في عيد الحب. قول لها يا ماما خلي بالك احنا في عيد الحب النهارده مثلا، او يوم الحب. خلاص، كلمه عيد على فكره غلط، ده اسمها غلط. يعني بيسموه عيد وبعدين يحرموه. هو اصلا يوم مش عيد. ماشي خلاص. فاللي انا اقصده ايه؟ ان هو يوم الحب، خلاص يوم الناس اتفقت تعمل فيه حاجات للحب. فيا ماما ده يوم الحب، انت اول حب في حياتي، ومفيش حد هياخد المكانه دي ابدا. فانت اول حب، وادي لها هديه، وبعدين دي تغير مسار تفكيرها النقطه. ادي لها النيه، احقق النيه، السلوك يختفي على طول. تمام، اوكي. واخلي كمان الزوجه تعمل كده بذكاء. معايا؟ اخر حاجه بقى، ده رقم 3، اشوف النيه واحط لها نيه بوزيتيف. رابع حاجه، ابدا احط النوايا الايجابيه لنفسي بقى، ان انا هعفو، وان انا كده هبقى عفو، وان انا هبقى متسامح، وان انا هصفح، وانا كده عفو ربنا شايفني ايه؟ انا كده اصفح ربنا شايفني ايه؟ هتلاقي الدنيا. ربنا بيقول وسارعوا الى جنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين، اللي هم مين؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. الله، صح فعلا. معايا؟ اهو ده اللي بيعفو. عشان كده المتقي اللي ما بيعرفش يعفو، انسى انك تكون متقي. سمي نفسك باسم تاني، بس انسى التقوى. وده اكتر دعاء بندعيه في رمضان، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف. طب ايه رايك بقى؟ ربنا بيقول وليعفوا وليصفحوا الا تحبون ان يغفر الله لكم. والله مش عايز احلف، دي بتاعت ربنا. شوف كنت اقول اسم غلط. انا لا اظن ان ربنا هيغفر لك لو لا تغفر للناس. انسى. يا مسك الختام. حتى تقريبا في حديث مش متاكد، الناس تتاكد منه بقى، من لا يغفر لن يغفر له. انا مش متاكد بس تقريبا هي حديث. صح، بس حديث نسمعه كتير يعني. شكرا يا دكتور احمد، وان شاء الله نشوفكم الحلقه الجايه مع موضوع جديد باذن الله. شكرا.